السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم؟ يا رب الكل بخير وصحة وسلامة. حبايبي، اليوم وصفتنا بعيدة عن الطبخ والاكل. اليوم وصفتنا هواي مفيدة ومهمة، بما انه احنا دخلنا بفصل الشتاء واعراض البرد والانفلونزا حتكون بكثرة، والسعال شي رهيب الواحد ما يطيقه. أنا بالنسبة إلي إذا أطفالي يظلون يكحون أنا قلبي كله يقوم يوجعني. فأنا بالنسبة إلي هنا جبت وصفة، طبعا هي هاي الوصفة مو من عندي، أختي شايفتها واستفاديت أنا من عندها، فقلت لازم أطبقها وأسوي هذا الفيديو للاستفادة فقط. هنا أنا عندي زيت الزيتون، وعندي فازلين والفوكس، وعندي قرنفل وكمون وملح. طبعا كلها راح تكون قياس ملعقة، يعني ملعقة من زيت الزيتون، ملعقة من الفازلين. طبعا أي نوع فازلين موجود عندك ماكو أي مشكلة، من الفوكس، وعندك القرنفل هم ملعقة مطحونة، والكمون ملعقة مطحونة، والملح ملعقة. طبعا احنا هسه راح اقول لكم شلون راح نستخدمها، او راح نسوي هاي الوصفة الهواي مفيدة، لازم تجربوها. انا والله هواي استفاديت من عندها، كانت القحة مالت الاولاد مالتي هواي مؤذية. فتعالوا وياي خلي اعلمكم المقادير. هنا بالبداية عندي طاوة راح أخليها على النار، وراح أخلي ملعقة من الزيت. طبعا قدرين تكثرين من الكمية إذا أنت حابة. هذا هنا خليت زيت الزيتون، وراح أخلي ملعقة من الأكل من الفازلين. طبعا هسه بما انه بس يدفى راح يذوب هذا كله. وعندي ملعقة من الفوكس هم راح اخليها، وراح اذوبه على النار بهاي الطريقة. طبعا مجرد ما يدفى هو بعدين راح يذوب بالتدريج. هنا بعد ما ذاب عندي هذا كله راح اضيف له القرنفل واحركه على السريع. طبعا راح اسد النار بهالمرحلة، وضفت القرنفل والكمون والملح، وراح ابقى اذوبه حتى يتجانس الخليط هذا كله مع بعض ويذوب الملح عندي. طبعا مجرد ما ادمج هاي المواد كلها عندك طبعا عندنا أي عبوة نقدر نفرغه، وبعد ما يبرد راح يكون هذا شكله. طريقة الاستخدام مالته تاخذين قسم من هذا الكريم وتدهنين بيها قاعية رجل الطفل وتلبسينه جواريب وينام، وتقدرين تدهنين منطقة الصدر، راح ينام مرتاح ونفسه هواي مرتاح والسعال يختفي بإذن الله. حبايبي، إذا استفاديتوا من هاي الوصفة لا تنسوني باللايك والدعاء والشير حتى أكثر ناس تستفاد من هاي الوصفة، ودمتم في أمان الله.